السلام عليكم خوتي خواتاتي عزيز الغاليين، كصبحتوا لاباس عليكم؟ صحتكم مزيان؟ نتوما على خير وبخير. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم باحسن خير احسن احوال يا رب، وبصحه والسلامة وطول العمر يا ربي. دابا نشارك معكم شلاضه ديال الجرده شريضه. انا كنت نصور معكم شي بلانقه، غنصور عاوتاني معكم ملي نقيو ونغسلو ونسلقهم كاملين. نتوما عندي هنا حبه ديال الخيار، جوج حبات ديال الباربه او الشمندر، جوج حبات ديال الباربه، ندير جوج حبات ديال الخيزو، حبه بطاطا كبيرة. انا عندي كبيرة كتعجبني البطاطا، نعزلها كبيرة في السوق. عندي هنا مقارونيه ليفيس، هانتوما عندي حك ديال الطون pescada، عندي هنا ثلاثة البيضات، جوج غادي نسلقهم باش نديرهم مع الروز، وحده غادي نديرها مايونيز. عندي هنا رز ديال الخس كبير هانتوما، عندي هنا الروز راني سلقته بشوية ديال الملحة. ايوا هادو هما المقادير اللي غادي ندير في الجريدة ديالنا. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم النهارده ديالكم. دابا غادي نقي هادشي كامل، غادي نغسلو، غادي نسلق بطاطا خيزو خلاص غير كيتحك، نسلق بطاطا والباربه وهاد ليفيس، ونسلق جوج حبات البيض. وهانتوما معايا على ما نقي هادشي ونسلقو، وديك الساعة عاوتاني نوريكم الطريقة. هانتوما هاد الخضروات اللي غسلت ونقيتهم وقشرتهم، نتوما خيزو كرتو هكا طويل على هاد الشكل هذا. البيض ها هو سلقتو حتى هو، قطعتو ديك القطعة ديالو كيجي طويل هكايا. هانتوما بالنسبة للروز هو سلقتو حتى هو، ديك المقارونيه ليفيس هانتوما راني صوبتو، درت له مايونيز، درت له في زليفه ودرت له هكا في الوسط، درت عليه شكيله ديال المقارونيه. وعندي الخس ها هو غسلتو حتى هو وستفتو هنا في الطبسيل ديال التقديم. عندي هنا الطون ها هو وبطاطا راها درت غير شوية ديال المايونيز وغادي نديروها في جنيبات. المايونيز دابا نشاركو معكم الوصفة ديالو. المايونيز راني صوبتو دابا نشارك معكم، دابا ندير فيديو ديالو تشوفوه، كيجي ساهل كيجي زوين احسن ديال الزنقة. ها هو راني صوبتو على يدي، دابا نشارك معكم فيديو ديالو، ندير له فيديو ديالو خاص المايونيز. والخيره هو تا هو نقيتو قطعتو على هذا الشكل هذا. الباربه عندي مازال كتسلق ولا شوية. هادو هما المقادير اللي غادي نصاوبو، وانتم معايا حتى النهاية على ما نستفو الطبيصيل ديالنا هذا ونوريكم كي كيجي. كنستفوه كنديرو الخضر كاملين في الجناب ديال الطبسيل، المهم حتى النهاية وتشوفي كي كيجي. بقاو نتوما الشريطه ديالنا كي كتجي. شوية زوقناها بمايونيز، المقارونيه فيس اللي سلقناها، والباربه وبطاطا، خيار، خيزو، والروز كنديروه على شكل، كنديروه في زليفه، نديرو شوية المايونيز كنديروه في الوسط كيجي مجموع. وهذه هي الطريقة. كنتمنى الفيديو يعجبكم من الرد ديالكم. والسلام عليكم، الى فيديو قادم ان شاء الله يا رب. كنتمنى تقبلوا على هاد الفيديوهات اللي كندير، ما تنساونيش من الكومنتيرات ولا like اخوتي، لا like كتخليوهم لينا اقسم الفيديو. الله يجازيكم بخير وشكرا لكم، مع السلامة، الى فيديو قادم ان شاء الله.